النهاردة هنتكلم عن قصة جميلة قوي الكل بيبحث عنها وعن حلول للمشاكل بتاعتها. معاكم عمرو يوسف ودي قناتي على اليوتيوب رحلة في الواقع. يلا بينا نشوف الراوي أنا خليته يحكيها ازاي، وما تنساش تعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نشوف الراوي هيقول ايه. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة للنهاية، لأنك على وشك أن تكتشف أخطر سر في تاريخ البشر. الرجل الذي كان يبيع الموت علناً صار اليوم ينشر الحياة سراً. كيف تحول قاتل محترف إلى منقذ الأرواح؟ ما الذي رأى في تلك الليلة التي غيرت كل شيء؟ وما السر الذي جعله يتحدى قوانين العالم ليعيد معنى الإنسانية من جديد؟ اعتراف صادم من قلب الجحيم. استعد تسمع ما لم يروى من قبل. هذه هي قصة الرجل الذي كان يبيع الموت واليوم ينشر الحياة. لا تبتعد قبل أن تعرف ما حدث مع يوسف، لأن هذه القصة ليست ككل القصص، إنها حكاية تبدل المصير نفسه. كان يبيع الموت كما يبيع الناس الهواء، بدم بارد، بعينين لا تعرف الرحمة، وبقلب لم يعد يميز بين الخطأ والصواب. كان اسمه في الأسواق يهمس كأنه اللعنة. يوسف تاجر الفناء، لم يكن يزرع إلا الخراب ولا يجدي إلا الدماء. ذات مساء غرق في العتمة، بينما كانت الأمطار تغسل بقايا صفقات خاسرة، سمع أنينا ضعيفا قرب المستودع. اقترب مترددا، فوجد طفلة صغيرة تتشمث بأنبوب صدئ، تسعل بشدة وتهتف بصوت مبحوح: أبي وعدتني بالعودة قبل أن أنام. تجمد يوسف. لأول مرة منذ سنوات شعر بشيء يشبه الحرارة في صدره. نظر حوله فوجد على الأرض عبوة من سلاح كان قد باعه قبل ساعات. العبوة نفسها التي دمرت حيا كاملا وقتلت والد تلك الطفلة. تراجع خطوتين ثم ثلاثا، ثم انهار على ركبتيه، كأن روحه خرجت لتراه من بعيد وتقول له: كفى. في اليوم التالي أغلق كل ما يربطه بتجارته، باع المصانع، أحرق المستودعات، ومزق العقود التي أغرقت مدنا في الجحيم، واختفى. مرت أعوام حتى عاد إلى الظهور في مكان لم يتوقع أحد رؤيته فيه، مستشفى صغير في أطراف المدينة. كان يقف هناك بملابس بيضاء، يحمل في يده أدوات طبية، وعينيه تفيضان بالسكينة. صار يعرف بلقب جديد: الطبيب المجهول. كل من يدخل غرفته يخرج حيا، أو على الأقل يخرج بابتسامة. كان ينفق ثروته على علاج المصابين في الحروب الذي صنعها بيديه. حين يسأله أحدهم عن السبب فيكتفي بأن يبتسم ويقول: كنت أبيع الموت واليوم أحاول أن أشتري الحياة. ذات الليلة عادت الفتاة التي أنقذها قبل سنوات، نظرت إليه وقالت بصوت واثق: أبي مات، لكنك علمتني أن الخير يمكن أن يولد حتى من رماد الجريمة. في تلك اللحظة ابتسم يوسف وأغمض عينيه، وكأنه استعاد نفسه التي فقدها بين دخان القنابل. لم يعد تاجرا، لم يعد هاربا، صار رمزا للتوبة حين تتغلب على الظلمة. وهكذا انتهت الحكاية. رجل كان يبيع الموت، لكنه حين باع نفسه للحياة صار الخلود هو الربح الوحيد. في صباح ضبابي صامت استيقظ يوسف على طرق خافت فوق زجاج نافذة. فتح عينيه ببطء، رأى طفلا يقف أمام المستشفى ممسكا بوردة زابلة وعلى وجهه ابتسامة تشبه الرجاء. خرج إليه مترددا، وعندما اقترب قال الطفل بصوت يرتجف: قالوا إنك تعيد النور للقلوب، هل تستطيع أن ترجع ضوء عيني لأرمي من جديد؟ تجمد يوسف، كان الطفل أعمى. جلس أمامه على الرصيف ودعا كفه على رأسه وقال بهدوء يشبه الدعاء: لن أعدك بشيء، لكني سأحاول، لأن المحاولة بداية كل معجزة. منذ تلك اللحظة بدأ رحلة جديدة. لم يعد يكتفي بالعلاج، بل بحث عن سبب لكل وجع في الوجود. كان يطوف القرى، يرمم المستشفيات المتهالكة، يزرع الأجهزة المحدثة بيديه، ويعلم الأطباء كيف يصنعون أملا لا دواء. الناس صار يتحدثون عنه كأنه أسطورة تمشي. بعضهم يقول أنه هلاك، وآخرون يظنونه تائبا يبحث عن خلاص مستحيل.
ليلة بعد ليلة كانت روحه تتطهر بالصمت. لم يعد ينام كثيرا، يقضي الساعات بين الجرحى، ينظف الدماء، يربط الجراح، يبتسم رغم الإرهاق. وفي قلبه سؤال لا يفارقه: هل يمكن لإنسان لوث الأرض أن يستحق الغفران؟ بعد سنوات من الكفاح وصلته رسالة المختومة بالستم الحكومي تطلب منه العودة إلى المدينة الكبرى لتسلم وسام بالشرف الوطني. وقف أمام المرآة، نظر إلى وجه التعب وقال لنفسه: الوسام الأيون كالروح، الغفران وحده يكفي. عندما وصل كان الحشد ينتظره، الأضواء، الكاميرات، التصفيق. لكن قبل أن يصعدوا المنصة خرجوا مواقع قديمة، تلك التي كتب عليها أسماء ضحاياه منذ زمن بعيد. رفعها أمام الجميع وقال بصوت حادم: هذه هي الحقيقة التي جئت بها. المجد الحقيقي ليس في نسيان الماضي، بل في إصلاح ما دمرناه. ثم غادر الحاء وسط صمت ثقيل. خرج إلى الشارع، رأى الأطفال يركضون في الساحة، سمعوا ضحكات تملأ المكان وابتسم. اقترب منه رجل مسن وسأله: أحد أنت يوسف الذي غير العالم؟ أجابه وهو ينظر إلى الأفق: لا، أنا فقط رجل تعلم أن الحياة لا تشترى، بل تمنح لمن يستحقها. بعد أيام اختفى مجددا، لكن كل من أنقذهم ظلوا يروون قصته جيلا بعد جيل، كأنه رمز خالد يذكرهم بأن الظلم مهما طال فإن ومضة صغيرة قادرة على حزيمته. وهكذا انتهى الضرب كما بدأ، بصوت يقول في أعماق الأرض: هنا مر رجل باع الموت ثم وهب الحياة. مع انبلاج فجر جديد نهض يوسف من بين الغيوم التي غطت قمم الجبال البعيدة. الهواء بارد يحمل رائحة المطر وصدى أصوات قادمة من الوديان. ترك وراءها المدينة المزدحمة واتجه نحو المجهول، كأن الأرض تناديه ليكمل ما بدأه. في الطريق مر بقافلة من اللاجئين، وجوه شاحبة، أجساد هزيلة، أعين غارقة في خوف لا يوصف. اقترب منهم، قدم الماء، شاركهم الطعام القليل، وأشعل نارا صغيرة لتدفئتهم. لم يسأله أحد عن ماضيه ولم يخبرهم بشيء. اكتفوا جميعا بالصمت، لأن الصمت أحيانا هو اللغة الوحيدة التي تنقذ الأرواح. واصل المسير حتى وصل إلى معبد مهجور وسط الصحراء، جدرانه مشققة، نقوشه تروي حكايات عن بشر ضلوا الطريق ثم وجدوا النور في النهاية. دخل المكان، ركع أمام تمثال حجري قديم، وضع كفيها على الأرض وأغلق عينيه. لم يدعو، لم يطلب شيئا، فقد ترك دمعة تسقط فارتجف التراب تحتها. في تلك اللحظة سمع همسا خافتا يشبه النسيم: يا من بدل ظلامه ضوءا، استمر، فالحياة لا تهب لمن يتوقف. رفع رأسه، نظر إلى السماء، ورأى شعاعا يخترق الغيوم يضيء وجهه. شعر كأن الكون يغفر له. خرج من المعبد، عزم على السير نحو القرى المنسية خلف الجبال. كل خطوة كانت تمحو خطيئة، وكل ابتسامة من شخص غريب كانت تمنحه معنى جديدا للوجود. بدأ يجمع الأيتام، يبني منازل بسيطة، يزرع الحقول، ويعلم الأطفال القراءة والحلم. صاروا ينادونه الأب يوسف دون أن يعرفوا قصته القديمة. الليل هناك كان ساكنا، تلمع فيه النجوم كأنها تشكر جهده. جلس على صخرة مطلة على الوادي، رفع رأسه نحو السماء وقال بصوت خافت: ربما الغفران لا يكتب بالحبر، بل يزرع في القلوب عبر الأفعال. بعد شهور من العمل تحول المكان إلى واحة خضراء يملأها الغناء، يزورها الناس من كل الجهات بحثا عن أمل. وفي يوم مشرق، أثناء انشغاله بزراعة شجرة جديدة، توقف قلبه فجأة.
لم يسقط خوفا، بل ابتسم وأغمض عينيه بهدوء كامل. حين اقترب الأطفال وجدوه مبتسما ويداه تحتضن الجذع الصغير كأنه يسلم الحياة للأرض قبل رحيله. دفعنوه تحت تلك الشجرة التي كبرت سريعا وأزهرت بلون لم يرى من قبل. ومنذ ذلك اليوم يقال أن الرياح التي تمر عبر تلك الأوراق تحمل رائحة السلام وتهمس كل فجر بجملة واحدة. هنا بدأ الخلاص، وهنا استقر يوسف الذي جعل الموت يعتذر للحياة. بعد عقود طويلة تحولت الأرض التي احتضنت يوسف إلى مزار تزوره القلوب قبل الأقدام. الأشجار ارتفعت نحو السماء كأنها تعلن استمرار رسالته، والنسيم هناك يهمس بأسماء لا تنسى. كانت القرية قد ازدهرت، وصار الناس يرون الحكاية جيلا بعد جيل، لكن أحدا لم يتخيل أن إيراثه سيصبح بذرة نهضة جديدة. شاب يدعى ريان وصل إلى المكان يحمل بين يديه كتابا عتيقا وجده في مكتبة متهالكة بالعاصمة. كان الكتاب يحمل توقيعا خافتا: يوسف، وصية النور. فتحه بحذر، فانبثقت من صفحاته كلمات كأنها تتنفس، تتحدث عن شجاعة الإنسان حين يختار الأحياء بدل الإفناء، وعن المعنى الحقيقي للعطاء دون انتظار المقابل. أصيب ريان بدهشة عميقة، شعر أن الكلمات تتوجه إليه مباشرة، كأن صاحبه حي يراقب من بين الظلال. في اليوم التالي دعا سكان القرية إلى اجتماع تحت الشجرة التي ولدت من راحتي يوسف. قال بصوت مفعم بالحماس: لن نجعل تاريخه ذكرى، بل منهجا. سنبني مدارس، مستشفيات وحقولا تعيد للأرض اتزانها. بدأ العمل فورا، نساء ينسجن، رجال يشيدون. انحنت الحضارة أمام راحتها، ناعمة الملمس، باردة الشعور. تراجعت النبضات خلف جدران من ضوء مزيف، وبدأت القلوب تنسى معنى الخطر القديم. عادت الرغبة القديمة، تلك التي كانت نائمة في أعماق الإنسان، لتهمس من جديد. لماذا نحتاج الرحمة إن كان الخلود بيدنا؟ تحولت المعرفة إلى غرور، والاتحاد إلى صراع خفي بين العقول الإلكترونية. المدن أصبحت أشبه بمرايا ضخمة تعكس فراغاً بلا صوت. بدأت العواصف الكهربائية تجتاح السماع، وانقطعت الإشارات، سقطت الأبراج، وأظلمت الأرض. في تلك اللحظة، وسط الفوضى الرقمية، ظهر ضوء خافت من قلب الصحراء. مجموعة من الأطفال تتبع عواميضاً غامضاً يقودهم نحو البقعة الخضراء القديمة. وعندما وصلوا، وجدوا جذور الشجرة العظيمة تشق التراب من جديد، ومن بين أغصانها خرجت هيئة إنسانية من نور صاف. لم يكن جسداً ولا ظلاً، كان حضوراً يشبه الذكرى. قال أحد الأطفال بصوت مرتجف: من أنت؟ جاء الرد كهمس من الريح: ذاكرة الأرض. الشكل المضيء تحرك بخفة، اقترب منهم، وضع يده على صدورهم واحدا تلو الآخر. تدفقت الصور في عقولهم: وجوه، أماكن، دموع، ضحكات، حرب، ثم سلام. فهموا فجأة أنهم يرون العالم بعين يوسف. قال الضوء: كلما نسيتم الإنسانية أعودوا، لا لأذكركم بي، بل بأنفسكم. أنا لست شخصا، أنا الفكرة التي أنقذتكم ذات زمن. ثم أطلق وهجا هائلا غطى الأفق. توقفت العواصف، استعادت الشبكات وعيها، وانبعثت الطاقة النقية من قلب الكوكب. النظام تعلمت التوازن، الآلات خضعت للرحمة، والبشر أدركوا أن الخلود لا يكتسب بالقوة، بل بالاتحاد مع الوعي الكوني. وفي نهاية تلك الليلة تلاشى الضوء، ولم يبقى سوى نقش جديد على جذع الشجرة. حين يسقط الإنسان تقوم الفكرة، وبذلك بدأت حقبة جديدة، بلا ملوك ولا حروب ولا أطماع. عصر يتحد فيه الذكاء بالوجدان، فيتكلم الكوكب لغة واحدة، هي الحياة تستمر بمن يهبها معنى، لا بمن يملكها. وبنهاية القصة
اكتب لي في التعليقات ماذا تعلمت من هذه القصة، ولا تنسى الاشتراك في القناة ومتابعتي كي يصلك كل قصة جديدة هنا. تحياتي لكم محمد يوسف.